بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد ما اختلف الملوان وتعاقب العسران وتكرر الجديدان واستقل الفرقدان، وبلغ روحه وأرواح أهل بيته منا التحية والسلام، وبارك وسلم عليه كثيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد ما اختلف الملوان وتعاقب العسران وتكرر الجديدان واستقل الفرقدان، وبلغ روحه وأرواح أهل بيته منا التحية والسلام، وبارك وسلم عليه كثيرا.